زقوقو. زقوقو شبيك يا اخي؟ ما تعرفش اللي نانا ما تحب كان العصيده البيضاء؟ والبلاد ورطالها، احنا في سبرنا ما نعملوا كان العصيده نتاع الفرينه. فما عصيدة زقوقو بالكريمه والفاكهه اللي تعملها لنا امي. وانت كلثوم، عصيدتك كيفاش تعملها؟ لا، سيدي داود السنة قال باش ياخذ لنا عصيده زقوقو حاضره. سيدك داود من عند شكون؟ منية؟ من عند العطار، باش ياخذ لنا ياغورت زقوقو على عديدنا. كملوا خذوا كعيبتين yaourt nature في عوض الكريمه. وبعد ما تكملوا بيتعصب تعطيني طنجره وبعد نلحس كسر الكريمه. يعطيك يا اسبوعي، هاك طلعت لحاس القصعه. كيفاش؟ كي نرد عليك. شو عملت لي؟ رمي. شنو يا باشا؟ عيد عيد. ما تجاوب. الو حمزه. هكا مش قلت لك ما تقصش على التحريك؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف، هيك شدت والفرينه كعبرت. كملها ال5 كيلو زقوقو، الكيلو لا ب6000 ولا ب5000، للوكال ب4500 بركة، والغشاش لا تبارك له يا كمال. سيب هنا سيب الصحفه هذه صحفتي. اختي عزة، هيا ذوق وقل لي شنو رايك في عصيدتي. بنينه، منين تعلمت تعصد يا وحيد؟